O kadar seviniyorum gülüşün var. Ay gülüşün sinirsin. Canım benim gülüşün sinirsin bir tane. يا أيها الله قوموا لله تعظيما لله تعظيما لربنا جل وعلا فنقول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. هاي قياما لو وقفنا إلى الأبد قياما هذا لا شيء. يا أيها المؤمنون عند ذكر اسم الله جل وعلا قوموا ينزل عليكم من السماء تأييد ملكوتي. السلام عليكم عباد الله. ثم نصلي ونسلم على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. هو مظهر لولاك لولاك ما خلقت الأفلاك. رغما على أنف هذا الجهلاء هل ينكرون هذا الخبر. قد سمعت أنه هذه الأيام في مؤتمر بسلطنة عمان الأردن عمان لا تؤاخذوني أيها العلماء. نحن أعجم أنتم العرب. لسان النبي عليه الصلاة والسلام عرب. لسان القرآن الكريم عرب. لكن ألسنتنا ألسنة أعجم. ولذا لا تؤاخذوني إذا عربيات قليل تبعي أصب لكم اصغي حتى تفهموا. كذلك صلينا على رسول الأولين والآخرين حبيب رب العالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قد سمعت من الأخ من الشرفاء منسوب للنبي عليه الصلاة والسلام يوجد مؤتمر ببلدكم بلد عمان أن نحن نقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تعوذ أستعيذ بالله من الشيطان الرجيم أمر. ولذا نحن نقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونرجو
نرجو من صاحب التصرف قطب المتصرف منه، لأنه ليس لنا أن نخاطب رب العزة مباشرة. مباشرة، لكن سويتنا يمكن نخاطب قطب المتصرف في خمسة أقطاب: قطب البلاد، قطب الإرشاد، قطب الأقطاب، قطب المتصرف. رجال الله اللي ينظرون على اللوح المحفوظ ويدبر الأمور، بالأخص سيدنا قطب المتصرف عليهم السلام، وعلى جميع الأنبياء عليهم السلام والصلاة. اجعل يا ربنا تحت رعايتهم حتى نتربى لأن نكون عبدا صالحا. صفة العبد، نبي آخر الزمان كان يقول: اجلسوا كما يجلس العبد وآكل كما يأكل العبد، إشارة عبودية ربوبية لربنا جل وعلا، والباقي صفاتهم عبودية. نحن نقول بسم الله الرحمن الرحيم سبحانه وتعالى. قومنا يا ربي ببركات بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم سيف مسلول على شياطين في مغارب الأرض ومشارقها، ينزل عليهم غضب الحق. عبد ضعيف، لكن قد أخذ العهد مني يوم العهد والميثاق أن أذكر مسلمين مؤمنين ما هو الحق وما هو الباطل. ونحن نقول بكلام نبي آخر الزمان عليه الصلاة والسلام، حيث يقول: الحلال بين والحرام بين. أيها العلماء الحاضرون، اسألكم: الحلال والحرام كلمتان، شو تفهموا؟ خصوصا هناك شيخ علي جبري وخاطبك، لأن حضرتك شوي تفهم.
يسألك سمعت في مؤتمر هناك، هذا مش كلامي، لكن ألهم على قلبي كلام أحكي. الحلال بين والحرام بين. شو مقصود حلال ومقصود حرام؟ هذا السؤال للعلماء الحاضرين. السلام عليكم يا علماء الأمة. معنى اللي مقصود من الحلال ومن الحرام. الحلال بين، معناه الحلال حق والحرام باطل. مش بس حلال حرام من شان أكل شرب صائر، لكن أول المعنى العلماء بده يفهموا من كلام صاحب الرسالة المطلقة. الحلال بين معنى الحق بين، والحرام بين، باطل بين كذلك. صدق رسول الله فيما قال كما قال. أيها العلماء الحاضرين، تؤمنون بكلام الرسول أم لا؟ إذا تؤمنون بكلام الرسول صلى الله عليه وسلم عليه، معناه أنه هو بين ما هو الحق ما هو الباطل. لا، لماذا تختلفون بينكم؟ ما تكونون فرق. ستفترق أمتي 73 فرقة. بأي سبب؟ بأي سبب أم يتفرقوا أمة الحبيب مع أنه حق ظاهر الباطل ظاهر؟ بين الرسول صلى الله عليه وسلم عليه حلال وحرام، معناه حق وباطل. إيش قال الرسول صلى الله عليه وسلم عليه من شان حق وباطل؟ أين نجده يا شيخ علي؟ جفري. أين نجد حق والباطل؟ سؤال. نجده بالكلام الحق. من تكلم بكلام الحق؟ الرسول صلوات الله وسلامه عليه. ما هو كلام الحق؟ القرآن العظيم. بل القرآن الكريم. أي واحد من الحاضرين يدعو أنه أنا أعرف من معاني القرآن العظيم. بدي بيسألكم سؤال.
الله سبحانه وتعالى أنزل القرآن الكريم يا أهل العلماء في واحد كلمة بالقرآن الكريم الذي ما له حاجة للإنسانية في زيادة في نقص. كيف تعتقدون يا أهل العلماء؟ الله عز وجل أنزل 4444 آية الكريمة، أيه زيادة؟ سؤال، واحد كلمة من كلام الحق، أي عالم يمكن أن يقول هذا مش كان لازم؟ أو بيسألكم كمان، أي قصة اللي الله عز وجل قصة في القرآن العظيم مش كان يلزم؟ حيث ربنا جل وعلا قال يا شيخ علي جبريل، ايش قال ربنا جل وعلا؟ استعيذ بالله سبحانه وتعالى، فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. فاقصص القصص. والآن هل يدعون أنهم دكاترة في الإسلام، في الشريعة الإسلامية، يكرهون من القصص، يقولون هذا قصة كان بأن نحن مش قصاصين، نحن دكاترة، بدنا نحكي كلام حتى يكون له وزن. عجائب، كيف تكون له وزن؟ من أين يجي واحد كلام اللي له وزن؟ وين؟ شغال جبريل اسمع، أو بيطيرك. فقير لا شيء، لكن فقير زيرو وراء الواحد. إذا أعطوني زيرو أمام واحد بزلزل الدنيا. وأنا مسكين، أنا لا شيء، زيرو. فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ألف لام للتعريف، للجنس، للعهد، استغراق. أي قصة يمكن أن تضحكوا يا أهل العلماء حتى الناس على مراتبهم يفهمون شيء منه.
تطلعوا على المنابر تحكي كلام اللي أنتم ما تفهموا. اقصص القصص لعلهم يتفكرون. هل ينكر تقصص القصص هو أنكر معظم القرآن الكريم، لأن النبي يقول عليه الصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم في حق القرآن الكريم: أيها الناس، في القرآن الكريم فيه خبر ما قبلكم ونبأ ما بعدكم. بحر عميق، فادخلوا يا أهل العلم. لكن عندكم صندوق قارب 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 قارس. أنتم تدعون نحن دبرنا كل البحور، يعني في محيطاتنا. احفظ أدبكم يا أهل العلم، الأدب قبل العلم. لكن أنتم تنكرون هذا الأمر. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: أدبني ربي فأحسن تأديبي، ما قال علمني ربي. ألفاظ القرآن الكريم شيء، كلام النبي عليه الصلاة والسلام. علم القرآن النبي الله عز وجل. سورة الرحمن. بسم الله الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. علم القرآن هو من صفته، لكن لأجلنا حتى نفهم يقول النبي عليه الصلاة والسلام: أدبني ربي. أدب قبل العلم. إذا ما في أدب هذا ذاك العلم مش علم، معناه ما تعلم أي شيء. اترك هذول، لو تكلموا لقلبي بصدد هذا الأمر الدنيا تقوم الساعة ولا ينتهي. لكن بدنا نشير على أمر ما هل اختلف الأمة في زماننا هذا، حيث ربنا جل وعلا يقول: ما فرطنا في الكتاب من شيء. يا شيخ علي جفري اسمع: ما فرطنا في الكتاب من شيء. صدق الله العظيم. القرآن الكريم ما هي حق. هيك. نعم. سلام الله عليكم يا أهل العلم، ثم سلام الله عليكم يا أهل الأدب، ثم سلام الله عليكم يا أهل الإنصاف. قلنا في
أول الخطاب هذا أنه ربنا جل وعلا ما وضع ولا حرف زيادة أو نقصان في القرآن العظيم إلا له حكمة ووزن التقدير. تمام. أيها العلماء، أمة اليوم في ضيق شديد، في مشاكل لا حد ولا ينعد. القرآن عظيم الشان يعلم طريقتنا يقول جل وعلا: ولو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. كثير من العلماء ينكرون طريقة. إذا ما بتعتري طريقة كيف أنت تمشي؟ هؤلاء معناه ما عندهم علم بل عندهم جهل. ولم استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. يا أهل العلم، حتى استقامة من شان كاسة ماء. يا شيخ علي جفري، اسمع، ناس يسمعوا منك ويسألوا أين الحق أين الباطل. لابد منهم أن يكون بين الناس هل يبين الحق والباطل. واليوم نحن في ضيقة حيث احترنا محتارين أين صحيح أين غير صحيح. والحق سبحانه وتعالى بين. هل يوجد يا أهل العلم في القرآن الكريم واحد حرف من حروف الهجاء بلا لزوم؟ حاشا. يمكن أي إنسان يقول بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم، كاف ها يا عين صاد أو حميم أو ياسين. يمكن أي إنسان يقول يعترض هذا من شأنه. إذا ما يوجد هل يفهم ما بينزل ربنا جل وعلا؟ شغالي لا تنام، افتح عينيك، أنت شوي فهمان. قد ثبت أنه كل حرف له معاني اللي مخلوق ما يمكنهم أن يحاط به معاني. تمام. يا أهل العلم، أنتم تدعون أنكم علماء، أسألكم
إذا ما في شيء في القرآن العظيم بدون حكمة بدون علم قولوا في ما في. لا الله سبحانه وتعالى قال ما فرطنا في الكتاب من شيء. شو هذا شيء؟ هل يحتاجون أن يعرفوا ويعملوا ويسعدوا ويكونون من أهل الجنان؟ لذلك بينا أشياء هل يسوق الناس إلى النار. سؤال للحاضرين بهذه المؤتمر أيها العلماء، إذا اتفقنا أن كل شيء القرآن العظيم له حكمة والقرآن العظيم تعليما لعباد الله، الله سبحانه وتعالى يعلم عباده بهذه الأيام. أمة الحبيب في أروشة أوقع نعم مشاكل. أيها العلماء، ما وجدتم أي دواء للتداوي الأمم في القرآن العظيم؟ الله عز وجل قص في القرآن العظيم قال استعيذ بالله قال طائفة من بني إسرائيل وإذ قالت طائفة من بني إسرائيل وإذ قالت طائفة من بني إسرائيل لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. تقفون هناك. الله عز وجل من شان إيش ذكر هذا الآية الكريمة، أنزل هذه الآية الكريمة؟ أسألكم يا أهل العلماء شرقا وغربا، القرآن الكريم تعليم أو ما يعلم أم لم يعلم؟ شو قصده ربنا؟ حكاية من طائفة بني إسرائيل مع نبيهم حيث وقعوا في الحال اللي مش مرتاح، يعني ضيقة، في ضيق شديد، وإجوا لنبي لهم. وإذ قال طائفة من بني إسرائيل لنبي لهم. لا ذكر الله عز وجل هذا؟
ما لنا حصة من ذاك الآية الكريمة إذا ما فيه هذا صار باطل. لا ذكر الله جل وعلا، لا أنزل آية الكريمة بالقرآن لأجل تعليم الأمة. قال طائفة لنبي لهم، معناه أيها المسلمون لو حصل ما حصل لطائفة من بني إسرائيل في عهدكم اسألوا نبيكم. نبي شو قال؟ تعلموا من آية الكريمة إذا صار غروشة بين الأمة من شان تظبيط زمام الأمور لمن بتكون تعطوا. إجا إلهام على قلوب بنو إسرائيل وقالوا لنبيه لهم ابعث لنا ملكا. شيخ علي الجبري تفهم أم ما تفهم، الله جل وعلا ذكر هذا القصة إذا صار مشاكل بين الأمة من بده يحلل. تفهموا أين هذا العلماء؟ ما يفهم أي شيء. إذ قال طائفة من بني إسرائيل حيث وقعوا في المشاكل مثل مشاكل اللي نحن فيه لنبي لهم. من كان نبي هذيك الزمان؟ نبي حاضر في زماننا هو نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شفيع الأمة. اسألوا نبيكم. شو بده يقول نبيكم؟ من شان تقليص الأمة بده يقول ديمقراطي. ما شاء الله ما شاء الله. شوف همكم يا أهل العلم لما تفتحوا أفواهكم من شان هذا كفاية لتخليص الأمة من كل المشاكل. هذا كفاية. ما تقرأ واحد منكم القرآن الكريم لنبي بنو إسرائيل سألوا عن نبيهم. من نبينا؟ نبي آخر الزمان. شو يقول النبي عليه الصلاة والسلام؟ جاهد المنافقين والمشركين. ما هي جهاد للأمة فرض. عندما يقع أيام مثل هذا جهاد واجب علينا. اللي يكون ضد أحكام الشريعة هذا مردود، لازم نحن نحاربهم. أفتوا يا أهل العلم. هل يدعون ديمقراطي برلمان انتخابات كلهم باطل إلا الملكية. الله يحب هذا. ومن بعض الملوك جبابرة
معناه جبابرة. أنتم شايفون جبار بمصر، جبار بتونس، جبار في ليبيا، جبار في الشام، جبار في بغداد، جبار مختلف أنحاء الإسلام، كلهم على الباطل، ولا واحد منهم مش مشروع غير مشروع. والآن لسات علماؤنا ما يفتي فتوى أنه وراء هذه الأشياء إلا الملكية اللي يحكم بشرع الله. هذا مطلوبكم، دبروا على الملوك تباكم اللي طردتكم، طردوهم جبابرة القوم وتركوكم في أرذل مستوى لا مخلص لأهل الإسلام إلا بالملكية. وعموما إسلام شريعة الإسلام يأمر للمسلمين إذا توفاه ملك للمسلمين أن يجيب ملك ثاني في الحال مع خلافه. والملك ديني ودنيوي من طرفين، لازم يجيبوا يجلسوه في مقام نبي تعظيما للنبي عليه الصلاة والسلام. ولذا يا علي جبري قول لإخواننا علماؤنا هذه مطالعة، إذا غير صحيح أعلنوا، إذا أعلنوا هذا ما لهم من الأمر 40 يوم، إذا صدقوا لهم الأمر حتى ظهور المهدي ونزول سيدنا عيسى، ومن الله التوفيق والله الموفق. توبة يا ربي، توبة يا ربي، توبة، استغفر الله. فاتحة. إياك نعبد. قد بلغت للعلماء جميعا شرقا وغربا، شرقا وغربا، حملت مسؤوليتي عليهم. إذا استقاموا الله بده يجازيهم، إذا ما استقاموا عاقبتهم بده يكون عاقبة أهل النار، نعوذ بالله. يا شيخ علي جبري دير بالك، دير بالك، لا تقول هذا كلام هذا رجل خرفان، لا،
من القرآن كلموني من معاني القرآن الظاهري، ما دخلنا السر أسرار الله، هذا مش حدنا اللي السطح اللي بدي يفهموا هؤلاء العلماء مدعين أنهم يعرفون كل شيء. إذا يعرفون خلي يقولوا لي أنت غلطان. حتى الصبح بده يشل المقبرة. شيخ علي جفري عنده حساب جفر، علي يشوف كلام صحيح أم لا. سلامنا للعلماء الحاضرين بالمؤتمر. أنا لست عربي لكن عجمي، عجم. لا تؤاخذوني عن كلامي مش بالفصحى والبلاغة اللي عندكم، لكن مهم تفهيم المعاني لعامة الناس. يمكن يعطوني إذن أن أتكلم فوق مستوى كل العالم، لكن ما في حاجة، لا، هذا كفاية. الفقير على مستوى أول، لا مستوى لي. الله يعفو عني يا رب، يسمر، يا رب يسمر.